واش عمرك وقفتي غير دقيقة مع راسك وسولتيها أسئلة صادقة؟ اليوم ما غاديش نعطيك نصائح، غير غادي نخليك تسمعي لصوتك الداخلي. مرحبا بك في بودكاست جديد. أعطيني شوية من وقتك وجاوبي على هاد الأسئلة بينك ومع نفسك. قولي لي، شحال من مرة درتي شي حاجة غير باش ترضي الناس وما رضيتيش راسك؟ شحال من مرة قلتي أنا بخير وانتي في داخلك عامرة تعب؟ واش عمرك جلستي مع راسك بصح، بلا تليفون، بلا ضجيج، بلا هروب؟ شنو الحلم اللي دفنتيه حيت قلتي ماشي وقته ولا انا ما نقدرش؟ علاش كتامني بالناس وكتشكي في راسك؟ كون جيتي احسن صديقه ديالك، شنو غادي تقولي لراسك دابا؟ واش كتسامحي الناس بسهولة ولكن قاسية بزاف مع نفسك؟ شنو الحاجة اللي كتخوفك ديريها ولكن في الاعماق عارفه بلي هي الخطوة اللي خاصك؟ الا ما كان حتى حد كيشوفك، واش غادي تبقاو نفس الاختيارات؟ واش كتعيشي الحياة اللي بغيتي ولا غير الحياة اللي تعودتي عليها؟ كون عرفتي بلي الفشل ماشي نهايه، شنو اول خطوة غادي تاخديها دابا؟ غمضي عينيك لحظة وسولي راسك: انا فين بغيت نوصل وشكون بغيت نكون؟ وربما الجواب راه كان ديما داخلك، غير خاصك تسمعي ليه. يمكن اليوم ما تبدليش حياتك كاملة، ولكن تقدري تبداي بسؤال واحد، سؤال صادق وجواب شجاع.